السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالأخوات والإخوة الكرام على قناة الطريق نحو النجاح. كنتهز هذه الفرصة هذه باش نتقدم لكم بأحر التهاني بمناسبة عيد المولد النبوي الشريف. يعني عيد، كنقول لكم عيد مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. نتمنى أن هذا العيد هذا لقاكم في أحسن حال وباليمن واليسر والبركات والتيسير يا رب. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نقدم لكم حصة أخرى من حصص أوقات الصلاة اللي كنقدموها على القناة ديالنا تباعا. هذه المرة نقدم لكم فيديو عن حصة أوقات الصلاة بمدينة مراكش، يعني في الأسبوع المقبل الممتد من يوم الاثنين 8 سبتمبر إلى غاية يوم الأحد 14 سبتمبر. فمرحبا بكم مرة أخرى على القناة ديالنا، مرحبا بالساكنة ديال مدينة مراكش وما جاورها. فإن شاء الله بالنسبة ليوم الاثنين 8 سبتمبر غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:44. بالنسبة للشروق غادي يكون مع 7:07. أذان صلاة الظهر مع 1:35. أذان صلاة العصر مع 5:02. أذان صلاة المغرب مع 7:52. وأذان صلاة العشاء مع 9:04. يوم الثلاثاء 9 سبتمبر غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:44. الشروق مع 7:08. أذان صلاة الظهر مع 1:34. أذان صلاة العصر مع 5:02. أذان صلاة المغرب مع 7:51. وأذان صلاة العشاء مع 9:03. يوم الأربعاء 10 سبتمبر غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:45. الشروق مع 7:09. أذان صلاة الفجر، أذان صلاة الظهر عفوا مع 1:34. أذان صلاة العصر مع 5:01. أذان صلاة المغرب مع 7:49. وأذان صلاة العشاء مع 9:02. يوم الخميس إن شاء الله المقبل غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر، يعني الخميس 11 سبتمبر غادي يكون أذان الفجر مع 5:46. الشروق مع 7:09. أذان صلاة الظهر مع 1:34. أذان صلاة العصر مع 5، وأذان صلاة المغرب مع 7:48. وبالنسبة لأذان صلاة العشاء على الساعة 9. بالنسبة ليوم الجمعة 12 سبتمبر فغادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:47. الشروق مع 7:10. أذان صلاة الجمعة مع 1:33. أذان صلاة العصر مع 5 على الساعة 5. أذان صلاة المغرب مع 7:47. وأذان صلاة العشاء مع 8:59. يوم السبت 13 سبتمبر غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:47. الشروق مع 7:10. أذان صلاة الظهر مع 1:33. أذان صلاة العصر مع 4:59. أذان صلاة المغرب مع 7:46. وأذان صلاة العشاء مع 8:57. يوم الأحد 14 سبتمبر غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:48. الشروق مع 7:11. أذان صلاة الظهر مع 1:32. أذان صلاة العصر مع 4:58. أذان صلاة المغرب مع 7:44. وأذان صلاة العشاء مع 8:56. إذن هكذا أعزائي الكرام قدمت لكم أوقات الصلاة بمدينة مراكش في يعني الأسبوع المقبل، أي الفترة الممتدة من يوم الاثنين 8 سبتمبر 2025 إلى غاية يوم الأحد 14 سبتمبر 2025. فما تنسوش تشاركوا هذا الفيديو هذا مع الأصدقاء ومع الأقارب والساكنة ديال مدينة مراكش باش هكذا تعمل فائدة. ويعني بالنسبة للناس اللي كيبحثوا على الحصة ديال أوقات الصلاة ومهتمين بحصة أوقات الصلاة توصلهم هذه الحصة، وبذلك حتى نتوما ينالكم الأجر ديال النشر ديال هذه الحصة هذه. كذلك بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد القناة، خصوصا في الحصص ديال أوقات الصلاة وخاصة يعني الحصص ديال مدينة مراكش. إذا كنعاود نقدم لكم تهاني ديالي بمناسبة عيد المولد النبوي، وكنشكركم جزيل الشكر على المتابعة وعلى الاهتمام وعلى التعليقات اللي كتخليوها على الفيديوهات، وذلك ما يزيد إلا دعم القناة ديالنا وما يزيدنا إلا إصرار على. بذل الجهد والعطاء باش نكونوا عند حسن الظن ديالكم ونقدموا لكم محتوى يكون دائما من يعني من حسن الى احسن ويكون دائما الى الافضل. فكنودعكم على امل اللقاء ديالكم في فيديو اخر من فيديوهات حصص اوقات الصلاه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.